شكون هذه يا مفيده؟ يبالك اول مرة يشوفوها الجمهور. صح. اول مرة scoop. شكون هذه؟ قولي لهم، هم يشوفوا فيك فرحانة وتضحكي وعينيك. شكون هذه الانسانة اللي باين بلي عزيزه عليك؟ هذه مومو عينيه كتافك. هذه دراعي اليمن. ربي هذه اللي يخليها. عمرها خلاتني حسيت باللي مريضه ولا طحت ولا قدامي وورايا، مش معايا، مع الناس كامل. هذه افحل وحده في النساء الجزائر بالك. هذه اختي. ربي يخليها. عندي اخت واحدة ربي اللي هي يخليها. هي سامحه. سامحه، نحيوها سامحه. شوف، حنين عليا وعلى ولدي اكثر وعلى عائلتنا كامل اكثر ما تتصور. ربي يحفظها. هذه فحله صح، شتي فحله. تشبه لك مفيده. ايه. كاين حاجة تجبد الضحكة تاعك، ربي يخليها لك. c'est إن شاء الله. photographe DJ مخلطتها. أنا نشوف انا l'appareil photo. ايه، مخلطتها راهي، شوف. الله يبارك. بكيتوني.